الهاكرز جالسين يشتغلوا على طريقة جديدة للهجوم على أجهزة الماك، وأيضا نتكلم على مؤتمر قادم من أبل وتسريب للإيربودز 2، أكيد الجوال الجديد من سامسونج الجالكسي S10 والأسعار والأشياء اللي نتوقعها في المؤتمر اللي منه في ضغط كبير على الشركة، وأكيد ما ننسى P30 برو و4 كاميرات خلفية. تأكد الموضوع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من التقنية والعلوم. نبدأها بأول شيء بالأخبار المحلية، لما نتكلم على 1,000,000 مبرمج في المملكة العربية السعودية مع مبادرة السعودية تبرمج. بسم الله لا قوة إلا بالله. مسك الابتكار احتفلت في وصولهم إلى أكثر من 1,000,000 مبرمج في المبادرة حقت السعودية تبرمج. واضح التركيز والفوكس بشكل جدا كبير من كثير من هيئات في المملكة العربية السعودية على البرمجة وتحفيز البرمجة. وفي التغريدة من الرئيس التنفيذي للاتحاد السعودي للأمن السيبراني والبرمجة والدرونز وتوجههم الجديد، طبعا أستاذ متعب القني، نتكلم على دورة في الذكاء الصناعي للتنفيذيين، يعني على أساس أنه تنحط وينوضع الفكر حق الذكاء الصناعي عند نفس المديرين التنفيذيين والناس التنفيذيين من 26 ل 27 فبراير في هذه الدورة عن الذكاء الصناعي. أكيد كل تفاصيلها بحط لكم إياها في التغريدة اللي في الوصف. واتكلم ايضا على وصول حسابي على انستغرام الى اكثر من 500,000 متابع، يعطيكم الف عافيه يا رب العالمين. واكيد في عندنا مسابقه طلعت فيها 8 جوائز، 4 منهم ايفونات و4 منهم ايربودز، فلا تفوتك المسابقه. ايضا بحط لكم الرابط في الوصف. نرجع لاخبار العلوم والتقنيه، واقول اخبار العلوم العالميه لما نتكلم على تحويل علب البلاستيك والقوارير الى وقود. والعلماء في احد الجامعات قدروا يتوصلوا الى طريقه جديده يستغلوا فيها وجود الماء في حالة بين الغاز وبين السائل. هذه الحالة يصل لها الماء مع ضغط جدا عالي ونوع خاص أيضا من الماء بنقاء محدد مع درجة حرارة حوالي 800 فهرنهايت. إيش اللي يصير؟ يتمكن الماء مع وضع بعض السوائل أو نقدر نقول المكونات من البلاستيك حيتحول عندكم إلى غاز. هذا الغاز يستخدم كالوقود. الطريقة هذه يمكن تنقذ البشرية بشكل جدا كبير من التلوث أو من جزئية من التلوث اللي قاعدة تصير حولنا في العالم من القوارير. طبعا في حراك صار من أكثر من سنة بنقل القوارير من صناعة مضرة للبيئة إلى صناعة سليمة للبيئة وكويسة للبيئة بالقوارير والأكياس اللي تتحلل في الأرض بشكل جدا سريع. وتلاحظوا أيضا المملكة العربية السعودية بادرت بتبني أو بمنع أي نوع من الأكياس البلاستيكية اللي ما تتحلل. لازم المحلات السوبر ماركت تكرمون الزباين كلها تكون أكياس قابلة للتحلل، فلا يفوتكم أيضا أنكم تتبنوا هذه المبادرة. باستفسارنا لكم الحلقة الماضية عن موضوع الإيموجيز وكثرتها، أنت شايف الموضوع صاير يزيد عن حده؟ أكثركم رغم التعادل نوعا ما قال نعم تعطي خيارات أكثر وحلوة وممتازة وما من هذاك الضرر، ولكن أيضا بعضكم شاف أن الموضوع كثير. ولا ننسى أيضا أنه عالميا صاير زي أفضل إيموجي يستخدم أكثر إيموجي يستخدم وهكذا. خبراء الأمان في شركة ترند مايكرو يوضحوا أنه الهاكرز قاعدين يطوروا بينهم وبين بعض طريقة جديدة على أساس يقدروا يوصلوا لأجهزة الماك ويقدروا يضعوا فيها الملفات حقتهم الميل وير الخاص فيهم للتحكم بهذه الأجهزة عن بعد. يعني نقدر نقول يصلوا إلى نظام جديد توقع الكثير أنه محمي بشكل جدا كبير. إلى الحين ما في تأكيدات على الأسلوب والطرق اللي حيتبعوها لهذا الأسلوب، ولكن معروف نظام الماك أو إس لما نتكلم على ملفات الإكسي أصلا ما تشتغل عليه. ملفات الإكسي في جدار حامي يمنع عمل هذه الملفات، وفي أسلوب خاص لا نفس ضغط الملفات بالذات لا الباكج التثبيتي المخصص للماك او اس بطريقه مبسطه حاولت اوضحها. فهنا نتكلم انه يمكن في المستقبل القريب نجد ان الفيروسات ايضا حتنتشر بالماك. اتمنى هذا الشيء ما يصير، واذا الهاكرز اكتشفوا ثغره ولا حاجه زي كذا اللي حيصير انه الا ما يصير تحديث يحاولوا من خلال هذا التحديث نفس شركة أبل يمنعوا هذه الثغرة. فإن شاء الله الأمان دائما موجود. وخبر ثاني برضه حيكون على الأندرويد، يمكن خلاصة الخبرين لازم تحدث أجهزتك أول بأول بالذات تحديثات الأمان. فنروح لخبر الأندرويد ونقول أنه نفس نظام الأندرويد التحديثات الأخيرة ما صارت بالكامل، وفي أصلا زي ال PNG فيروس، مو PNG فيروس، صورة PNG تحملها وتحسبها سليمة وأمورك تمام وكل شيء، إلا ما تصحى أنه هذه الصورة تحمل أيضا ميل وير، وهذه قاعدة تتوجه لنفس نظام الأندرويد وأنك صور تتبادل بين الناس بنظام الأندرويد. المشكلة في تحديث السكيورتي حق نظام الأندرويد أنه مو كل الأجهزة حصلت
اشتغلت عليه، ومو كل الاشخاص قاموا بهذه الترقية. فهنا نقدر نقول اهمية الباتش حق السكيورتي اللي يجي عندك، سواء جوالك ايفون، جوالك سامسونج او اي شركة. النظام حق السكيورتي او تطوير منظومة السكيورتي والامان في كامل الاجهزة وكامل الانظمة التشغيلية شيء جدا مهم انك تتابعه اول باول. تسريبات جديدة توضح لنا الشكل النهائي للايربودز 2. زي ما توقعنا ما في تغييرات الجذرية الكبيرة، بس يمكن ابل حتنزل تقنيات اضافية داخل الايربودز. ونقدر نتكلم على اللون الاسود انه يمكن يكون خيار جديد، هذا اللي حيخلي اختلاف في وجود الايربودز بين الناس. من سياسات اللي نعرفها عند ابل لما يكون في منتج ناجح وكويس، وهذه قلتها يمكن على سناب شات، منتج ناجح وكويس وماشي اموره تمام، ما يحاولوا يجيبوا له تبعات نسخة ثانية مطورة تفرق عن الشكل او تفرق في التقنيات بشكل جدا كبير. يمكن يكون في فرق جدا بسيط. فهنا نلاقي انه نفس الشكل تماما، يمكن بعض التقنيات الداخلية، واللون الاسود هو اللي حيصير اللون الجديد اللي اكثر الناس يحاولوا يحصلوا عليه. هل تتاكد موضوع انه نعم هذه هي ايربودز 2؟ لا، تسريبات الى الحين. ولكن في مؤتمر قادم متوقع من شركة ابل يكون بشهر 3. هذا المؤتمر يمكن من خلاله يكون في بعض الايبادات، يمكن يكون في الايربودز 2. ولكن الشيء اللي اكثر متوقع انه ابل تعلن عن خدمة جديدة للاخبار. مين المنافس الاول اللي تحاول توصل له ابل بهذه الخدمة، او لا تتحدى ابل بهذه الخدمة؟ هي شركة جوجل، انه عندهم الاخبار واعلنوها في مؤتمر المطورين اللي كان العام الماضي وكنا معاهم هناك موجودين. فهنا اللي قاعد يصير انه ابل ايضا تبغى تدخل في نطاق الاخبار ومجال الاخبار وخدمة باشتراك على اساس انها تحصل على اخر الاخبار في اي كاتيجوري. هل هذا الشيء بينجح عندنا بينتشر؟ ما اظن، ولكن الهدف مش احنا، الهدف هو السوق الامريكي والعالمي في البداية ببعض اللغات مو كامل اللغات. فننتظر نشوف هذا المؤتمر اذا تاكد ولا لا. لما سالتكم الحلقة الماضية هل عام 2019 بيكون سنة حاسمة لكثير من صناع الهواتف الذكية، اكثركم اتفق معي وقال نعم حتكون سنة جدا قوية وحاسمة. في ناس بيطلعوا من اللعبة، في ناس بيدخلوا اللعبة بشكل جديد زي نوكيا اللي بنتكلم عليهم ايضا نهاية الحلقة، وفي ناس وضعهم يربك شوي زي مثلا لو تكلمنا على شركة سامسونج. فسامسونج توقعاتنا لها جدا كبيرة واعجابنا فيها على مر السنوات، والاشياء اللي طلعوا لنا اياها كان كثير، وباول باول نشوف جديد منهم. ولكن الشيء اللي حنشوفه في الجوالات الجديدة حسب التسريبات الأخيرة تبين انه يمكن كاميرا السيلفي هي اللي عليها الفوكس الاكثر. كاميرا السيلفي الامامية في نسخة الاس 10، الاس 10 بلس، وحتى يمكن البياند، ومو نسخة اللايت. فالكاميرات الامامية يمكن يكون فيها تقنيات اكثر زي الدول فوكس ما الدول فوكس والاشياء اللي اصلا طلعت في الكاميرا الخلفية. هل هذا واقع؟ هل هذا شيء مهم؟ ما نظن بشكل كامل، ولكن نظن انه شركة سامسونج سنتها حاسمة مهمة، قاعدين يطوروا في منظومتهم وقاعدين يحاولوا بشتى الطرق يصلوا الى شريحة اكبر من العملاء. النضوج اللي وصلت له اجهزة شركة سامسونج من جالكسي اس 9 وجالكسي نوت 9 عام 2018 كان نضوج جدا عالي ومبهر. هذا النضوج خلى من الصعب تقديم تقنيات جديدة، وفي حلقة يمكن قبل حوالي سنة تكلمنا فيها عن هذا الموضوع. نقول لكم انه النضوج قاعد يستمر بين الشركات، ولكن بعض الشركات سابقة غيرها، فبالتالي صعب تجيب شيء جديد. وراجعوا مراجعة الاس 9. ننتقل لهواوي وتسريبات تؤكد لنا الشكل. خلاص معلش، خلاص البي 30 والبي 30 برو صار اكيد انه هذا شكله. 4 كاميرات موجودة في الجهة الخلفية لنسخة البرو، و3 كاميرات لنسخة البي 30 العادية. الجوال هذا هو المنافس الاكبر حاليا لكامل قطاع الجوالات، سواء تكلمنا على ابل او تكلمنا على سامسونج. إذا جابوا البصمة في الشاشة والإمكانيات الأخرى اللي عرفناها من كثير من الأجهزة اللي طلعت خلال السنة الماضية، نعرف أنهم داخلين للمنافسة بشكل جدا كبير. الشيء اللي أتمناه وبقوة أنهم ما يبدأوا يرفعوا الأسعار ويغيروا خططهم التسويقية، يستمروا في التركيز أنه يجيب آخر التقنيات وآخر الأجهزة ونحاول نعطيها بسعر جيد منافس، مو أرخص سعر في السوق لأنه أيضا الكواليتي لها سعر، ولكن يكون السعر منافس مع الباقيين، ما يكون سعر تقولوا تشوفوا وتقول وش ذا الجنون زي بعض الشركات الثانية قاعدين نفكر نفس الشيء. فهنا نتكلم على شركة هواوي، مؤتمرهم في 24 إن شاء الله من شهر فبراير، فلا يفوتكم هذا المؤتمر من أهم المؤتمرات للسنة. هم وسامسونج هيكون من أهم المؤتمرات، وأكيد عندنا هنتكلم على نوكيا. فنوكيا متوقع أنهم يطلعوا بجوال النوكيا 9. النوكيا 9 هذا اللي المفروض يجيب 5 كاميرات من وراء، نوعا ما محبط الشكل لما شفناه النهائي حق نفس الجوال من التسريبات، ولكن وجود بصمة في الشاشة شيء جيد، وجود 128 جيجا بايت سعة تخزينية شيء جيد، وجود 4 جيجا بايت شيء نوعا ما محبط. ليش نوعا ما محبط؟ لأنه المنافسين قاعدين يصلوا في الذواكر إلى 6 و8 و12 جيجا بايت،
ما في ضرورة ل 12 جيجا بايت، ما في ضرورة لل 10 جيجا بايت، ولكن هو خيار موجود. 8 جيجا تو ماتش، شوي تو ماتش، ولكن 6 جيجا هو الشيء المنطقي. ولكن جوجل من التعامل المباشر بينها وبين نوكيا وتدخلهم او نقدر نقول مشاركتهم الهندسة في بعض الاشياء، اجزموا على انه 4 جيجا كافيه في هذا الجوال انه يعطيك اقوى الامكانيات. وما ننسى الاتحاد اللي صاير بين اتش ام دي نوكيا وبين جوجل في السوفت وير وفي نقدر نقول نظام التشغيل الاندرويد اللي يجي في كثير من الاشياء اللي تصير، زي السكيورتي باتش اللي كل اسبوع يجي لنفس مستخدمين نوكيا بنسخ السوفت وير او البرنامج التشغيلي الرو. وهنا نتكلم انه نعم نوكيا حترجع للمنافسه، السعر حيكون فارق جدا حاسم بينها وبين المنافسين. 5 عدسات وش تسوي بالضبط؟ برضو هذا بيلعب دور في نفس المعادلة. توقعنا انه 3 كاميرات في عام 2018 بيكون شيء زايد طفرة، شيء ما نحتاجه، ولكن اثبتت نقدر نقول بعض الجوالات نجاح مبدأ ال3 كاميرات، بالذات لو تكلمنا مثلا على الهواوي ميت 20 برو. فالهواوي ميت 20 برو مع الكاميرات حقت الماكرو والكاميرا الوايد وضحت انه احيانا تستفيد من هذه الكاميرات في سفراتك وروحاتك وجاياتك وايضا في اخذ الصور. ولكن نرجع لسامسونج، تركيزهم على السيلفي حيكون نستنى ونشوف. والى الحين اظن حركه جدا ذكيه من هواوي وسامسونج انهم قاعدين صاروا يتنافسوا ند بالند، سواء بالمؤتمرات في مؤتمر قبل الثاني او منتج قبل الثاني يطرح. المنافسه دي بالنسبه لي دائما حميده وكويسه. واخر شيء اللي وصل الحين للحلقه الى هذا الوقت، اقول لكم انه في ماي ستور احد المتاجر اللي دخلت المنافسه ايضا في المملكه العربيه السعوديه، عندهم منصه بيع. هذه المنصه ميزه فيها انه الاجهزه والاكسسوارات كلها معتمده المفروض، وبرضه يعطوك الضمان حق السنتين. وفي حاجه عجبتني في نفس الموقع حقهم، انك تقدر تدخل تختار اجهزه وتسوي مقارنه بينهم. حاولت اقعد ابثر احد مسؤولين المساندة اللي في الموقع وكان صبور علي، وسألت السؤال اللي دائما يجيني والسؤال اللي نوعا ما صعب: وش احسن، ايفون ولا سامسونج؟ نهاية الفيديو، كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. نشوفكم ان شاء الله على الف خير. سلام عليكم.